Azul fellawen. هذا هو الوجه الشر هذه الديكتاتوريه هذه تاع المافيا تاع ربع الفراق. دوكا. Ça suffit, c'est bon. شوفوا بغا يقتلني، شوفوا يا الشعب الجزائري بغا يستعمرنا هذا في بلادنا ولا كيفاه؟ راشد نقاز. السلام عليكم. الزول في الاول البارح قيستوني على المباشر كيما قتلتو سي محمد بوضياف. انا شبيبة جزيرة دارت فيها ثقة ولازم نسيب حل سياسي، فهمتوني ولا لا؟ هكا قلت لهم لازم نسيب حل سياسي. على هذا الشيء قدمت الملف تاع ولد عمي نكاز رشيد، فوتوكوبي تاعي، roue de secours تاعي. ما نخلوش شبيبة جزائرية ضايعة، ما نخلوش شعب جزائري يكون ما يعرفش كي يدير ما يرقد. تبغوا ولا تكرهوا بعد نقابلوا هذا النظام فاسد اللي ما يخافش من ربي. photocopie roue de secours نكاز رشيد، اسم واحد ذكوى وحده. بالصحة وبارك الله فيكم. السلام عليكم. وهران نقرا اللي يقرا واش كيف طابله دراما كنت تخبوا على الدراما ولا كيف؟ ضربه واحدة تربحوا وتنجحوا في العقل شوية استعقلوا نعلوا بلي شوية. شوية استعقلوا نعلوا بلي شوية. يا لا خويا ويلي ويل ويلي ويل مانيش نرقد الليل، ويلي ويل ويلي ويل في عشقك شفت. اعطيني بطاقة التعريف تاعك. المرجو تحديد موقع 41 41. واضح 255 لحظة. وشوية الخاوه، شوية حشموا شوية. والله لا عيب عيب، والله ça fait mal au cœur. عليه في الدستور من مادته 102. جيبوا البياري وزيدوا السعيقة، وما كاش الخمسة يا بوتفليقة. جيبوا البياري، هيا قاع يغنيو سايس، قاع يغنيو، هيا قاع هيا. جيبوا البياري وزيدوا، وما كاش الخمسة يا بوتفليقة. جيبوا البياري وزيدوا السعيقة، يا ما كاش الخمسة يا بوتفليقة. يونا مار يونا مار، ربق ربق في السيشوار. يونا مار يونا مار، عند الحفافة يضرب نهار. سايس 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 سايس، هيا صفقوا صفقوا صفقوا، هيا صفقوا، هيا الريكوز، هيا قاع هيا سايس. ما كاش الرايس كاين وحدهم، يا ما كاش الرايس كاين، يا مخصوص وغايس بابي تأشيرة، يا في البوطي جايز قوانا ميرة، يا ما كاش برايس والأزمة كبيرة. يونا مار يونا مار، نفاسك من رامي موار. يونا.